انا يعني ما اعرفش في الاميز ما بين الفرق خالص. كتير ما اعرفش، لكن احيانا كده تيجي قدامي مثلا مشهد كوره وهو بيعمل مش عارف ايه وحط جون، ببقى سعيد للغايه يعني بالفن بتاع وضع الكوره. بس عمر قداستك ما فكرت انا بميل للاهلي؟ ما حصلش طبعا. مش كويس، احسن عند الناس ممكن. بس كلها فرقه حلوه وجميله، ويعني اي حاجه باسم مصر بتبقى حلوه، زي منتخب المنتخب بتاعنا اللي راح كاس العالم. اكيد قداستك هتتابع طبعا محمد صلاح وكده. طبعا محمد صلاح والفن اللي بيعمله ده. الله الله الله، جميل.